زبط وهيك. وباقي الاشياء يعني صاروا يجوا هيك، يعني انه مثلا في فترة كان وجهي شوي انه اضعف من هيك، ضعفت فترة، وانا كان كل قصدي انه مش اعمل خدود، يعني كنت حابب انه نصح وجهي. انه انا لما رحت عند الدكتور قلت له بدي نصح وجهي، بدي اعبي وجهي، ما قلت له بدي اعمل خدود. وعمل لي نصح لي وجهي، انه طلعوا بين خدود وبين انه نصحت، وهيك تغير وجهي، تقسيم وجهي كلها تغيرت. وقت عملت خدود ومنخاري صاروا يشبهوني بالفنانة نانسي عجرم يعني، وهيك رجعت كفيت كم شغلة. رجعت عملت ساعة شفافة شوي وكم شغلة غير. عملت شفافك لتصير تشبه أكثر نانسي عجرم؟ ساعتها صارت مقصودة بهالوقت، يعني إنه لما عملت خدودي ومنخاري ما كنت قاصد أنا إنه أنا أشبهها، بس لما عملت تمي كنت قاصد إنه أصير أشبهها أكثر. يعني أخذت عند الحكيم صور نانسي عجرم وقلت له؟ لا، ما أخذت صور، لا ما أخذت صور ولا شيء، بس أصلا كمان ما فيك تحكمي إنه أنا قادر أشبهها، مش أي شخص بيقدر يروح يعمل عملية ويشبهها. أنا يمكن لأنه تقاسيم وجهي موضوع قابل إنه أنا أشبهها، لا قدرت أشبهتها. يمكن انه هلا مثلا جيبي اي واحد وتعملي له عمليات بيطلع بيشبه نانسي عجرم، بيطلع بيشبه هيفا يعني؟ لا ما في، انا تقاسيم وجهي موضوع قابل اني انا اشبهها لهالفنانه، مش اكثر ولا. وعيونك؟ عيوني عاملهم من 4 سنين انا قبل. ليش عملتهم؟ هيك شوي تظبيط، كانوا دبلانين شوي زيادة. يمكن انه اعمل شوي غميزات، انه هيك شوي بالخدود؟ ايه هون هيك. أنا ما بخاف من العمليات أبداً، عندي العملية كيف كأني عم باكل على الغدا، هيك العملية عندي، ما بخاف أبداً من العمليات. يعني ولما بدي أعمل عملية كمان ما بفكر إنه شو بدها تطلع، إذا إيه أو لا، أو تزبط أو لا، خلص بدي أعمل الشغلة بدي أعملها، ما زبطت برجع بعيدها، هيدا راسي، أنا هيك بفكر. العالم كلها وين ما أروح يعني. أنت بتنكري إنه أنا بشبهها يعني؟ لا أنا عرفتك لأنك بتشبهها، بس قل لي مين يعني اجمالا وكيف ككل وين ما اروح اسهر، وين ما اروح اسهر، وين ما اروح، وين ما اجي، وين ما اكون موجود يعني. شو كانوا يقولوا؟ يعني حتى مرة رحت عند دكتور تجميل قال لي يا عمي شو بتشبه نانسي عجرم، فكرتك نانسي اول ما فت بالبيت. دكتور تجميل يعني، عرفت انه اي حدا بشوفني يعني بشبهني بنانسي، اي حدا. وشو شعورك بس يشبهوك بنانسي؟ انه بضحك. شو بدي اعمل؟ انه تعودت على الفكرة يعني، صار لي سنة هيك على هالوضع. فكرت شي مرة تشوفها لنانسي؟ بحب شوفها. انه اذا بتشوفها اليوم لنانسي شو بتقول لها؟ ماشي بحبها كثير، انا ما بحياتي قلت انا بشبه نانسي، العالم هلا بالوضع اللي انت فيه ولا بقول، ما بقول انا بشبه نانسي، العالم بتشبه؟ العالم بتقول. انا ما فيني اشبه حالي لحدا. بتشبه ماريو الاصلي؟ مش ضروري، بس لا ما بشبه حالي قبل. بس ما انه انا ما بقول عن حالي انا بشبه نانسي، انه العالم كلها بتقول هالشي، بس انا بقول انه معقول بشبه نانسي؟ انه بطلع فيها ما بعرف، ما بقدر اقول هالشي يعني. طيب وتا تقدر تقلدها، قد ايه بتراقبها؟ يعني قد ايه بتحضر لها؟ وحياتك من دون ما راقبها، يمكن لانه العالم بتشبهني فيها، يمكن لاني انا بحبها زيادة، من دون ما راقبها بقدر اقلدها. من دون ما راقبها، من دون اي شيء، مجرد ما اطلع فيها حركات عيوني مثلها، كل شيء يعني شو ما بعمل مثلها. من دون ما انه انا اقصد اقلدها، انه انا بالنهار العادي يعني انا هيك حركاتي صارت. بس اكيد كل شيء بعمل شيء بعد، لا مش اكثر من هيك بعد، ما بتخيل بقدر اعمل اكثر من هيك. لا يعني بصير too much، اكثر من هيك ما بحب. يعني اذا كل العالم عم تحكي فيي لاني انا بشبه نانسي، واذا انا حابب اعمل كليب مثل ما عم بقول لك لاني انا بشبه نانسي، وحددت اني انا اعمل بكليب انه مثلا شخصيات نانسي لانه عارف حالي بشبه نانسي، وهذا الشيء اللي ساعدني انه انا انشهر، عرفتي؟ في عالم ما بتحب، بس الاكثرية ايه يعني 90% okay، يمكن 10% لا او اقل من 10% كمان يمكن ما بكون style ه انه هالقصص، عرفتي؟ بكون قاعد بيجوا بصيروا بدهم ياني اتصور معهم وهيك style. يعني بتصور مرة على البربارة كان في حفلة تنكرية، قمت أنا ما حبيت إلا أتنكر ب look نانسي، قمت لبست فستان عرس ونزلت وقتها على الحفلة وهيك العالم كلها فكرت نانسي الجاية على الحفلة، صاروا يقولوا وسعهم واجت نانسي وهيك، انه العالم كلها لحقتني بتليفوناتها عم بتصورني على التليفون، يلي ما معه كاميرا يعني اللي معه كاميرا عم بيصور بالكاميرا واللي معه تليفون عم بيصور بالتليفون، يعني ما حدا فكر انه مش نانسي، هذا اللي يوم يقرب لي ورقة لامضي له، عرفت انه شو كان شعورك؟ هالشعور هيك بالشهرة وبالمواكبة وبال انه ايه ثابت انا كمان منزل معي بودي جاردية وهيك، عرفت انه كان مشهد شوي بضحك بس حلو كان.